السودان بلد غني بأعراق، لغات وديانات مختلفة. البعض بيفتكر إنه موطن فيه روح التعايش والتضامن، بس ده ما دايما الواقع. فقررنا نعمل مقابلات مع مجموعة من الشباب السوداني عشان يحكوا لنا اللي بيميزهم عن بعض شنو، وفي نفس الوقت اللي بنوري فيه اختلافاتهم بتظهر الحاجات اللي بتجمعهم كلهم، إنهم سودانيين. أول حاجة بديت بإنه ما أصافح، لأنه كنت متأكدة من الحاجة دي إنه it makes sense. فبديت كده، بعدين بقيت بحرج كمية من الناس، وبعدين حسيت إنه لو اتنقبت حيكون يعني الحاجة هتريحني شديد. الناس البيت كانوا في النهاية سبورتيف، يعني قال لي عيني في النهاية ده قرارك، انت زولة واعية وعاقلة، اعمل الدايرة وإحنا معك، فالحمد لله. بالنسبة للناس اللي عرفت إنه أنا مسيحي قبل ما تتعرف علي وتقبل أصدقائي وكده، فدايما كان بتحس بهم متحفظين شوية، يعني زي يعني بحسوا إنه ده زول ديانته مختلفة، فاحتمالية إنه يأثر في معتقداتي في تديني، بيحاولوا دايما إنه يكونوا بعاد شوية. أما لكن الأصل اللي عرف بعد ما إحنا بقينا أصحاب كده، فالموضوع بيكون عنده إيزي. الثاني ده كله بعد فترة يعني يجي يكتشف، يعني يتعامل معي أنا شخصيا، يلاحظ إنه أنا زول عادي وزي بقية الناس دي، ما في شيء جديد. ما عارف، لكن دايما يعني لما تجي في أي حتة ولا أي مكان، يعني دايما بيكون في إحساس إنه أنت غريب، يعني دايما كنت بحس إنه أنا غريب. مثلا لما تمشي في الشارع doesn't matter انت لابسه شنو، يعني عادة الناس بيشاغلوكي لو خدت الطرحة ما خدت الطرحة، يعني انا زول ما محجبة، فمثلا يعني الناس ممكن يقعدوا يعانوا ليا في مشاغلات. مثلا مرات في زول ممكن يجي يعلق يقول لي حاجة I feel different at that point، يعني just because I don't wear scarf. واحد انا متذكر قال لي شنو، انا كنت ماشي جامع لكن لابس لبس عادي بنطلوني كده، قال لي يا زول انت كافر، قلت له كافر كيف؟ قال انت مش جنوبي، قلت له جنوبي، لكن بعد ما شفته يعني بيقول لي كلماته كده قمت خليته ومشيت، ما وقفت ما كثير. يعني اصلا احنا بنحاول شنو، الزول بيقول لك كلام زي ده ما تجي في موضوع تمشي طوالي. شوفها كده يعني بيكون في معتقده انه الجنوبيين كلهم شنو مسيحيين. نفس الفكره اللي قلت لك انت شوفها، لقيت كان في شويه كده عند الناس الكبار، يعني بيعتقدوا ان الجنوبيين كلهم مسيحيين او اغلبيتهم، يعني عشان يعني هم تقريبا نادر ما يشوفوا زول مسلم جنوبي ولا حاجه، عشان كده الحكايه دي بتكون مربوطه في راسهم. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. أنا قعدت هنا لحد سنة خامس، مشيت دبي قريت لحد تانية سنة. أستاذ التربية الإسلامية رافضة الاسم ده، قال لي اسمك ده ما صح، قال لي أنت إلا تسمي اسم تاني. رجعت لأبوي قلت له أنا الأستاذ قال لي اسمك ده غلط، أنا إلا يسموني اسم تاني. فقام قال لي أمشي وقول له خير الأسامي ما عبد وحمد، وأنت عبدت وحمدت، المحمود هو الله. فأمشي أرجع له وقول له كده. رجعت قلت له كده تاني وأتكلم معه. أكتر موقف أثر فيني شديد كان نكون في سنة سادسة اللي هي آخر سنة لنا في الجامعة. الدكتور قدير وبنحترمه كلنا جمعنا في القاعة عشان يدينا آخر نصائح قبل الامتحان. فكنا كل الدفعة إحنا قاعدين في المدرج، وهو كان حايم طالع نازل وبيحكي لنا كيف إنه نحن نتصرف في الامتحان العملي ونعمل شنو. وفي النهاية قال لنا إنه أنا متأكد إنه كل واحد منكم حيكون دكتور ناجح لأنكم خريجين الجامعة دي وأنا واثق منكم. وبعدين قبل وأشر علي كده وقال لي إلا أنت، قال لي أنا عندي مشكلة مع النقاب وأنا ما شايف إنه أنت حتكوني دكتورة كويسة بالنقاب ده. فالموقف ده أثر فيني شديد، يعني كلامه أثر فيني شديد. ما توقعت من دكتور قدير أنا لسه بحترمه إنه يقول حاجة زي دي، لكن كان دافع لي إنه أثبت إنه كلامه غلط. في الأساس كان في أستاذ بضايقني صراحة، يعني كنت بحس إنه دايما أي شغب يحصل أول حاجة بيجيني أنا في شنو؟ بيشاكل، يعني بيبدأ يجود
في نهاية يعني ما عارف ليه، حتى بعد ما يحكوا له الموقف وكده والحاصل كده وكده حتى بعد ده ايوه بيهدى، لكن برضه لسه بيكون في شنو ما عجبه الحكايه، يعني بحسبه دايما هم مستقصدني كده. ما عارف مشكلته معايا شنو. زمان يعني جيراننا كان دايما فكرتهم عن الجنوبيين انهم يهم الناس المشردين في الشوارع، يعني المشاكل والجوض والحياة دي. فاتذكر كان عندهم ولدين، فكان في برضه 2 جنوبيين معانا اسرتين، احنا كنا بنلعب يعني وقت اولاد الحله، لكن بالذات اسره الولدين دي اول ما يشوفونا احنا بنلعب معاهم لا بيسوقون مننا، فيفتكروا احنا ممكن نعمل مشكله ولا احنا نعلمهم حاجه كعبه زي مثلا نقول لهم احكم نشرب سجاير ولا حاجه زي دي. فدي كانت فكرتهم كده. In my family احنا دونا النصيحة البس الطرحة، خد الطرحة. عادة يعني عندي ناس في اهلي بيقول لي خد الطرحة معك بس خليها معك ما لا تلبسها. مشيت بنصيحتهم دي. الطرحة بتكون في شنطتي، حتى مرات ممكن امرق والطرحة بتكون في رقبتي. من ناحية بتاعت شغل لاقتني انه بقول لي لازم تلبس الطرحة. It's a part of المنظر العام. بتذكر في واحدة من صحباتي كان لاقتني بعد فترة مما أنا تنقبتها وتفاجأت بالحاجة دي. بتذكر أول ما شافتني دمعت وقعدت تبكي وقالت لي أنا ما قادرة أستحمل الحاجة دي. يعني أنا توقعتها كأنها تكون يعني بس عامل مفاجأة يعني، لكن نظرة الناس بتتغير بصورة درامية شديد، يعني أنت بتكون زول تاني خالص. تعامل الناس بيكون مختلف شديد. الناس ما بيكونوا شايفينك كإنسان زيهم. التحديات دي لكن كانت بتدي الموضوع نكهته. Unfortunately عشان ما بتصطرحة و I'm very open about so many things. في ناس تشوف النهاية إنه من شهر رمضان حسي رمضان فترة معي في الشغل، يعني ناس عاشرتهم بالشهور they were like بالله أنت مسلمة بتصومي؟ أنا was like أنا مسلمة كم قول لي بس اديتيني إحساس إني ما مسلمة. So not wearing a طرحة definitely put you in a category where the people think يعني أنت you're not Muslim. I don't know what kind of religion. Maybe they think you don't even have a religion. But actually it's offensive if you consider the questions of are you Muslim. يعني هي مش كانت أنت مسلمة، هي it's more like بالله أنت مسلمة, like an exclamation way, like the fact that they just knew about it. But I'm like طب أنت كم ممكن تسألني من البداية about my religion يعني صح؟ Instead of putting it like it just felt offensive at some point. But I never took it as a bullying because يعني ما في زول ever. I don't think anybody ever personally يعني نبذني ولا tried to like bully me because of the way I dress. انت كان تخش طب اقل حاجه بقى 30 مليون يعني بقت صعبه، والاسره وضعهم ذاته يعني تعبان شويه. قلت خلاص وانا كده ما اتعبهم ذاته، شوف لي بس حاجه استفيد منه من جانب يعني شنو اخلاقي. يعني انا اصلا بميل للجانب بتاع شنو نقول لك يعني عندي هدف دير ان شاء الله كده المستقبل، انا دير توعيه الناس والحاجه كده. قالت هتبقى شنو بعدين؟ عايز تكون شيخ يعني ولا داير تكون شنو؟ لكن الحاجه دي انا خشيتها اول حاجه ذاته تأدي بنفسك اول، يعني ما عشان زول ولا عشان وظيفه ولا كده. يعني حتى ذاته الشغل هنا مع الجنوبي، انت شايل شهاده جنوبي هنا ما بتشتغل ذات الا كان تشتغل خاص. بتذكر مره مشيت مستشفى، كنت داير اشتغل في قسم معين والمدير رفض الموضوع كله وقال لي بس انا عندي مشكله معك انت، بس عندي مشكله مع نقابك ده. طلعت وانا ببكي والموضوع اثر فيني شديد، لكن كان في واحد وقف معي وقفه كويسه شديد وقال لي ما تخلي حاجه دي تهزك، لانه في حياتك حتلقي ناس كتار هيهاجموك، لو انت كنت ضعيفه كده ما حتقدر تستمر لقدام. فشجعني الحمد لله ودخل يتكلم معاه، والحمد لله في النهايه قدرت اشتغل في الحته الدايره. فالحمد لله يعني ربنا مسخر لنا ناس بيخلونا نستمر لقدام. انت ما تحاول دائما تنتقد، انت حاول اصلا اسمع من الناس ذاته حتى بعدين احكم على الزول، ما تحكم بالظاهر بتاع الشكل. هنا
مجتمع واحد دارين نطلع ليه فوق. أخي الحاجات الجانبية دي ما تخطها بيناتكم، يعني زي لما تيجي تقعد لي شايقي وما حسي وجعل، يعني ما يختلف على العرق. أنا ما في النهاية أمنا آدم وأبونا حواء يا أخي، ما في داعي للنقاشات الحاصلة بيناتنا دي. أمشي ومش أنت مسلم يا أخي أنا مسلم، أنت بتصلي أنا بصلي خلاص. حصل حكمت على شخص بس عشان شكله، أفكاره أو معتقداته مختلفة؟ يمكن جا الوقت عشان نبدأ نحترم اختلافاتنا ونعيش ونتعايش مع بعض.